السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا ولا الدور ديالنا اللي هي دورة بايثون المبتدئين. فواخا دابا حنا رحنا مبقينا شي في المبتدئين. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش زدنا الكونستركتور. في هذا الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش نزيدو لي ميثود. واخا حنا راه سبق وزدنا هاد الميثود هادي، فغادي نزيدو هاد الميثود غنبدلوها نردوها get name ولا get students سميوها غير get students، وغادي تاخد كيف ديما سالف كيف قلنا، حيت سالف كتعني بان الميثود هي تابعه لهاد الكلاس هادي. وهنا في الريتيرن غادي نريتورنيو مثلا my name is، غادي نجيب لهنا غادي نديرو self name. فشنو كتعني هاد self name؟ فكتعني لا كلاس اللي هي student وكان نريكوبيري النيم اللي هي السمية، and ولا نديرو هنا بلاصة هاد my name نديرو your name هنايا نديرو your name is كدا your not is، وغادي نريكوبيرو بنفس الطريقة اللي هي self.not. غير هو هاد النوت هادي خصني نحولها سترينغ، غادي نديروها str. يعني معرفتش واش غدوز ولا ما غاديش تدوز ما بين هاد اللعيبات هادو. نجربو نشوفو دازت هي هاديك ما دازتش، نشوفو نصلحوها. دابا بقى لي باش نيكزيكوتي باش نريكوبيري هاد السمية ولا نوت، ولا نقدروا نجيو لهنايا وغادي نديرو حنايا كاع نوت ايكالا str self not بلا ما نديروها داخل لافيشاج، وعاد نجي لهنا بلاصة ما ندير هذا self not غادي نديرو غير نوت. فهنا قلنا باش نيكزيكوتيو الفونكسيون غادي نديرو بوان get students، وغادي نشوفو دابا شنو غادي يعطينا. فإلا جينا لهنايا ودرنا اكزيكوتي فقالك your name is كدا، ولكن نير كدا is كدا. فكنظن بان هاد اللعيبات هادو ما خدامينش، معرفتش علاش ما عطاش. فغادي نعاود نيكزيكوتي ونشوف. فوالو كيعطي غير السلف. anyway ما خدمتش هادي، غادي نديرو لا كونكاتيناسيون صافي نخرجو من الواسع. معرفتش علاش ما خدمتش. المهم دابا نعاود نقلب نشوف، حيت انا كيما قلتلك خصني ضروري ما ندير واحد شويه ديال الريفريش للميموار، حيت نسيت بزاف ديال اللعيبات. فهنايا غادي نجي غادي نكونكاتينيو هكذا and your score is هنا غادي نديرو واحد البلاصة هنايا، ولا your not is ماشي your score. فدابا إلا عاودنا رجعنا ودرنا اكزيكوتي غادي يقولنا your name is صمدي and your not is 16. فهذا فيما يخص قلنا الميثود. فدائما كيف قلتلك السلف فكتعني لا كلاس، ممكن انني يكون عندي لاكسي عن طريق استعمال السلف. فغادي نمشي لاخر كاين واحد لي ميثود اخرين ولا يعني واحد الطريقه اخرى باش كنزيد لي ميثود. كاين واحد الحاجه اللي سميتها الكلاس ميثود والستاتيك ميثود، فانا كنظن كاع ما شفناهوش من قبل. فغادي نشوفوهم دابا. اول حاجه كيف قلت لك يعني عندهم هما واحد الطريقه باش كيتزادوا، يعني الكلاس ميثود اللي هما دي ميثود اللي كيكونوا تابعين لهاد الكلاس هادي، ولكن ممكن انك تيكزيكوتيهم بلا ما تحتاج انك تكريي لوبجي من لا كلاس ثاني. فإلا جينا دابا باش نزيدو مثلا نبداو بعدا بالكلاس ميثود، باش نزيدو الكلاس ميثود كندير هاد الاروباسك هادي ولا هاد العات، كنقول كلاس، فهي غادي تعطيني هنا كلاس ميثود. فهاد الكلاس ميثود هادي من بعد كنجي كنزيد
الميثود شنو هي؟ نقولو مثلا get student، ف get student وهنايا فهي ما كتاخدش السلف، فهي عكس الميثود هنا اللي كتاخد السلف. باش كنعرف بانها تابعه لاكلاس فهي كتاخد واحد الموكل اخر اللي سميتو CLC، فالCLC كتعني كلاس، كتعني بانها تابعه لهاد الكلاس هادي اللي هي student، فنفس الشيء فقط يعني الموكل اللي كيتبدل. وهنايا غادي نعطيو نفس الشيء اللي عندنا name و not، وهنايا في الريتورن غادي نديرو نفس الشيء، نديرو هاد الكود هذا اللي عندنا هنايا. فإلا جينا دابا ودرنا كيف قلنا من قبل اكزيكوتينا get students، هنايا راه عندي واحد الغلط هنا، بلا ما نديرو هداك نسيت انا ودرت السلف، فهنا السلف مكاينش، فقط غادي نافيشي النيم و النوت اللي عندي هنايا. name is name و not is not، هادي مالها هادي شنو هنا؟ already defined get students، نديرو by class، بدلوها السمية. فإلا جينا ودرنا اونطري غيقولنا my name is Samadi and your not is 16، علاش؟ فتإكزيكوتات فقط هادي، وإلا بغيت أنا نإكزيكوتي هادي، إلا بغيتي باش تعرف واش هي اللي تإكزيكوتات ولا الأخرى غنجيو هنا غنزيدو from class. فإلا درنا from class وعاودنا إكزيكوتينا غنلقاو your name is كدا كداشي، يعني from class ماشي هادي اللي تإكزيكوتات. فإلا بغينا كيف قلنا نإكزيكوتيو هادي ممكن أنك تجي تإكزيكوتيها. غنجرب نشوف إلا إكزيكوتيناها من هنا، نشوفو واش تخدم ولا ما غاديش تخدم. غادي نعطيوها هنايا الصمادي، وغادي نعطيوها هنايا النقطة مثلا اللي هي 16 ولا 17 نبدلو. فإلا جينا درنا اونطري فغيعطينا ايرور، يعني ما تإكزيكوتاتش. لا ماشي الايرور ماشي في الاخرى، انما الايرور كاين في النوت، ايرور هنايا في النوت، حيت هي نوت انتيجر ما يمكنش تافيشي الانتيجر داخل سترينغ، فغادي نحولوه لسترينغ بهاد الاس تي ار. راه سبق وهضرنا على هادشي من قبل. فإلا عاودنا اكزيكوتينا دابا غيقولك from class your name is Samadi and your not is 17. فممكن ايضا دابا شفنا كيفاش اكزيكوتينا من بعد ما كرينا لوبجي، ممكن كاع بلا ما نكريو لوبجي اكزيكوتيوها. فغنقولو غير student get student by class. فإلا جينا لهنايا درنا اكزيكوتي نفس النتيجة غيعطينا from class. وإلا درنا غير هاديك get student هادي نشوفو واش غيعطينا ولا ما غيعطيناش. وجينا اكزيكوتينا هنايا فغيعطينا error، قالك get student missing one required positional argument اللي هو self. فهمتي؟ فهنا كيعطيك error، واخا حتى تزيد self هنايا هو ما غاديش يعرف شنو هي self. فهمتي؟ هو ما غاديش يعرف شنو هو self. الا جينا اكزيكوتينا غيعطينا نفس الايرور، غيقولك self is undefined. فهذا هو الفرق ما بين هاد الكلاس ميثود وهاد الميثود اللي كنزيدوهم هنايا داخل الكلاس، وما بين الا زدتي هذا كيتسمى كيف قلنا الديكوريتور. ربما دابا نديرو شي فيديو على هاد الديكوريتور باش نعرفو شنو هو. فهمتي؟ كيتسمى الديكوريتور، كتعطي السميه اللي هي كلاس ميثود بان هادي غادي تكون كلاس ميثود، كتحدد لا كلاس سميتها والCLC بانها تابعه لهاد لا كلاس ستودنت، ولي بارامتر اللي غتاخد هنا عطينا النيم والنوت، من بعد فقط كنافيشيوهم. واللي قلنا ممكن ان يكون عندك لاكسي ليها بلا ما تحتاج انك تكري لوبجي من لا كلاس. فكنظن هادشي اللي كاين. غادي نوقف هنا وغادي نشوفو في الجزء القادم فين غنشوفو عاوتاني ستاتيك ميثود ونشوفو حوايج اخرين.